اللهم صل على محمد وآل محمد صلاة كثيرة تكون لهم رضا. مسألة كثرة الصلاة مطلوبة، مو بس الصلاة، كثرة الصلاة. احنا وارد عندنا أقل ما يكون بهذا الذكر 100 مرة في اليوم، 100 مرة اللهم صل على محمد وآل محمد 100 مرة، إلا يوم الجمعة فأقل شيء 1000 مرة. الله جعل ملائكة بس شغلتهم هذه الشغلة، من زوال يوم الخميس إلى نهاية ليلة السبت بأيديهم أقلام من ذهب وأوراق من فضة، ما يكتبون أي شيء إلا الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد.